أعضاء الحكومة، السادة الولاة، السيدة والسادة العمال، إخواني المنتخبون، أيها الحضور الكريم. السيد الوالد مر 4 سنوات في هذه الولاية، واليوم هذا النهار كيتطور في جهة الدار البيضاء سقاط مع اللقاء مع السيد رئيس الحكومة وأعضاء الحكومة باش المنتخبين يبلغوا هموم ومشاكل المواطنين، باش نفشوا قلوب السيد الوالد. احنا عامرين خاصنا نفشوا شويه ندير بعض 3 دقائق. أثمن غاليا سياسة الفرد من الجهات التي تمارسها الحكومة اليوم تطبيقا لتعليمات صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، متناولا الكلمة نيابة عن الجماعات الترابية المشكلة لإقليم جديدة، لأنقل لكم خلاصة قواسم مشتركة بزيارات ميدانية ونقاش مفتوح تم مع كافة أعضاء ورؤساء المجالس. قطاع الفلاحة. سيد رئيس الحكومة، السادة أعضاء الحكومة والحضور الكريم، ربما إقليم جديد يلعب واحد الدور مهم في صادرات الطماطم والبواكر إلى أوروبا، وبفضل المنتجين ديال هذا الشريط الساحلي من سخيرات إلى الوالدية، باش الاتحاد الأوروبي ملي كانت لا سي او دونتو باش عطانا واحد الكوطا ديال 120,000 طن ديال الطماطم. اليوم منطقة السيد رئيس الحكومة خلات المفهوم ديال اللغة ديال القروية. كنا كنصدروا 200,000 طن ديال الخضار، اليوم كنصدروا 0 كيلو. شنو هي الأسباب؟ الأسباب هو ملوحة المياه في الآبار وقلة المياه، ولهذا نطالب السيد رئيس الحكومة بإحداث محطة لتحلية الماء البحر، وهذا الشيء جا التدخل ديال السيد الوالي مشكور على التدخل ديالو، لأن كان تدخل شامل وكامل. راه خاصنا نصفوا، خاص تكون استباقية. راه الماء كيلعب دور مهم، وجعلنا من الماء كل شيء حي، والماء راه كيحافظ على الاستقرار الأمني، على الأمن الغذائي، وعلى واحد العدد ديال المسائل. للانخراط الجهوي في اقتصاد الماء بتعبئة مصادر تحلية مياه البحر للمشاريع الصقلية تخفف من وطأة ملوحة الآبار وندرة المياه. الإسراع بالمشاريع المهكدة لتثمين منتوجاتنا الفلاحية، ومن الأولويات الإسراع بإخراج المنطقة الصناعية الفلاحية بالغديرة. السيد رئيس الحكومة، الغديرة كتبعد على الدار البيضاء ب 20 دقيقة، هي قرب بيرشتي. كاينة هناك أرض اللي فيها فوق 230 هكتار. اتصلت السيد الوالي بإمعان كيتكلم على الضغط اللي أصبح كاين في الدار البيضاء. أنا كنقترح باش أولا سوق الجملة اللي في الدار البيضاء يخرج لهذه المنطقة، غادي تسهل. كاين اوطوروت، كاين طرق من الاوطوروت من مراكش لبرشيد، من برشيد غتجي للغديرة، كاين بين الله الاوطوروت للغديرة. كاين واحد العدد ديال المسائل اللي كتوصل باش نفكوا الضغط على الدار البيضاء، ويكون فيها منطقة صناعية، واحد لاكوبول، منطقة ديال الشركات اللي كتبيع الآلات الفلاحية والأدوية تخرج لهذه المنطقة، باش ننميو، باش يكون الحد من الفوارق المجالية. فيما يخص تنظيم الأسواق الأسبوعية، السيد رئيس الحكومة كاين مشكل كبير في جميع الجماعات على الصعيد الوطني ديال هذه الأسواق الأسبوعية. خاصها تنظم لا من ناحية البنية التحتية ولا من ناحية الساعات ديال الانفتاح ديال الأسواق. والسوق كيفتح مع 2 ديال الصباح، حوادث السير في الليل في الطريق، إجرام. لهذا خاص تكون قوانين لهذه الأسواق الأسبوعية، وخاص دعم لتنظيم هذه الأسواق الأسبوعية، دعم الجماعات المحلية. سيد الرئيس وصلت لي 3 دقائق. سيد الوالي اسمح لي، راه هذه مشاكل على الصعيد الوطني. كاين مشكل ديال تنظيم الأسواق الداخلية لبيع الخضار. راه الفلاح كياكل في العصا والمستهلك كياكل في العصا. راه كنمشيو عند المنتج كنلقاو مثلا اليوم الطماطم دايره 3 دراهم ونص عند الفلاح، كنجيو للمارشي عند السقاط كنلقاو مارشي 8 دراهم 9 دراهم. اذا عدم التنظيم ديال هذه الاسواق لبيع الخضار اليومي كنلقاو مشاكل. شكون اللي كيعيش في هذه المشاكل؟ هو المنتج والمستهلك.
حاجتنا ماسة إلى برنامج استعجالي للتعميم في التعليم إلى الداخليات المؤسسات التعليمية بالوسط القروي. ضرورة تبني مقاربة جديدة في الإطعام الدراسي. مواصلة تجربة المدارس الجماعية أن المردودية ديالها التعليمية عقد نتائج. خلق مراكز التكوين المهني الفلاحي لصالح الشباب القروي. إسوة بالمدن تبقى الحاجة ملحة لإطار قانوني موازي لتقسيمات إدارية يسمح بدعم موجه لتأهيل الدواوين والمراكز القروية. ما غنبقاوش ندعمو غير في السيد الوالي السيد رئيس الحكومة. حنا كنشجعوا الهجرة القروية، كنشجعوا البناء العشوائي بطريقة غير مباشرة. لأن كيجي كتبنا دوار كيدوروا دواور ديال المدينة نجيبوا لهم الضوء الماء الواد الحار الزناقي فيهم. علاش اللي ما نأهلوش الدواوير والمراكز القروية باش الناس تبقى في محلاتها تبقى سيد الرئيس قروية. سيد الرئيس الله يخليك تدخل ديالك. وأخيرا السيد رئيس الحكومة كاين منطقة واحد اتفاقية دولية اللي هي اتفاقية رامسار من الوالدين ديال سيدي علي باش تحافظ على 16000 طير اللي كدوز من هنا، ولكن ما حافظناش على 120,000 ساكنة ديال السكان اللي كاينين فيها الجماعات تراقبوا. عندنا شواطئ من أجمل الشواطئ ممنوع فيهم الاستثمار، ممنوع فيهم البني. لهذا السيد رئيس الحكومة تحملوا مسؤوليتكم. راه 120,000 ديال البشر وحنا مع البيئة، حنا مع الطيور، ولكن 120,000 ديال البشر فين غتمشي؟ شكرا سيد. شكرا سيد الرئيس.